السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ طبعا اليوم نلعب لعبة الجنجر المتكلم او my ginger، my talking ginger. المهم هاي اللعبة المعروفة لا يعرف بها، اعتقد اغلبية الناس يعرفون هاي اللعبة او جربوها، لكن انه ما يعرفون انه راح يخدعون بمصيبة جدا كبيرة، خاصة بالليل، منتصف الليل. خاصة هاي اللعبة صار بيها اشياء غريبة، او يعني تفتح لك يعني صور غريبة وتسوي لك موقع وهيك شغلات تخابر عليك. هذا الشي شوية يخوف، بس اليوم أنا حطمن لكم انه هاي كل هذا الحكي كان مجرد يعني هيك شغلات خرافة، هاي انه مستحيل تصير لعبة للأطفال مخصصة للأطفال، ولكن يقولون انه حجت عليها هواي نظريات وأسرار انه هاي اللعبة صدق هي اللعبة قاعدة تتجسس علينا او هيك الأغلب. فالمهم نجرب انه هذا الشي اذا حصل وياي يعني معناه انه هذا صدق حقيقي، بس ما هذا بعد. المهم خلينا ندخل اللعبة. بسم الله الرحمن الرحيم. المهم طبعا هذا الجو اللعبة قاعد تحمل play، نقول حياته تحديث شوي قديم يعني اللعبة. يقول: عزيزي اللاعب، عزيزتي اللاعبة، في أي عام ولدت؟ هنا هسه شوية احنا طبعا أنا ولدت عام 2012. هياتي وقف شوية، أبا هيات لقيتها. طبعا هي اللعبة هواية ناس كبار يلعبوها، يعني بيها فوق 100 سنة. شوفوا أنا مظلوم عام 1924، يعني تقريبا هيك فوق 100 سنة، 120. المهم ما لنا دخل، خلينا نرجع 2012. يعني هذا مال التاريخ الأصلي أو الحقيقي، يعني نقول موافق. يقول هسه، يقول: هل تريد السماح لتطبيق الهر، تطبيق الهر يعني جنجر المتكلم، بالتسجيل الصوت؟ أنا بصراحة ما أريد هاي المرة، لأنه أحس يعني حصل شي ما أدري. نقول أنا خايف، نقول أثناء استخدام التطبيق أو هذه المرة فقط أو عدم السماح. أقول هاي المرة عدم السماح، لأنه أخاف يصير يعني شي للصوت أو ما أقدر إنه بالفيديو شو ما يطلع الصوت من أسجل، فنقول عدم السماح حتى لأنه لا يسمعني. عدم السماح، okay. طبعا هاي اللعبة أنا أشوفها لعبة زين، حلوة، cute، ماكو شي. شوفوا، okay، ايش بيها هاي اللعبة؟ ماكو شي لحد الآن، أنا أشوف الوضع جدا طبيعي okay. غمض فرج سنونه. okay، لعبة مقبولة شباب، ألوان وهاي هي لعبة صدق، هاي اللعبة الحقيقية يسموها، لعبة تستاهل يعني تتجرب. صحيح حكي عن نظرات، بس حلوة لحد الآن أشوف. okay، فرج سنونه، تفل، شو صار؟ طبعا اللعبة طبعا بيها مراحل أو مهمات أنت لازم يعني تسويها حتى يعني تختم اللعبة، أو يعني تختيم يعني اللعبة أو نهاية اللعبة، شو راح يصير باللعبة. طبعا أكيد بيها نهاية اللعبة، بس يقولون ما لها نهاية، ما أدري، خلينا نشوف. طبعا نفس هاي، طبعا نلعب هاي مال يعني مال الحمام، هذا المنديل. الزمان منزله واحد، شنو هذا؟ X واحد، ما ادري شنو. يقول صديقي توم المتكلم، طبعا لأنها هيك. okay، خلينا ندوس على هاي الأحجية. طبعا كل حكي بوسي. المهم بعدين هسه احنا نقول اللعب، نلعب هاي نسوي يعني. طبعا ما اريد اطول ان شاء الله بالفيديو، حسوي فيديو بسيط يعني شرح اللعبة، شلون يصير باللعبة، هل اللعبة هي المقص، هل يعني الشركة مال اللعبة هي قاصدين ان اللعبة صدق لعبة تخوف. بس انا اشوف هاي الكلام كله صدق كلام فارغ وما له اي وجود. الآن أشوف اللعبة لطيفة جدا، عكس توم. بصراحة ما أحب توم، أنا قبل فترة ليش كنت ما كنت صغير ألعب اللعبة بشكل أعشقها بشكل خيالي، بس من نظريات سمعت عليها والهاي كرهتني اللعبة بصراحة. خلصنا، okay. ما اريد اكثر. فهنا اشوف انه اللعبة حلوة وممتعة، وانا صراحة لحد الان اشوفها من ابدع من افضل الالعاب. بصراحة انا زين سديت الميكروفون لانه يمكن يصير شي شغلة. بس هذا ليش دا يغمض كذا؟ معقولة دا يشوفني؟ ما ادري شباب، احس دا يقلدني. نسد عينه وأنا يمكن يسده، بس ما ادري. Oh my God، احس سمعني. اذا انت سمعني اغمض عينك، يلا. اذا oh my God، هنا بدأ الخوف، بس ما ادري. شوف بعينه هيج واحد او ما ادري، شي غريب. المهم وانا دخل نسبح بالدوش شوية يتبرد. هاي افرج هذا تنظيم الوقت او يعني مال فرشاة الاسنان، مؤقت فراشة الاسنان، فرشاة الاسنان. Okay، دا يفرج في مصورتنا لحد ما شسمه انتهي. انتظروني شباب، هسه اجيكم. Okay شباب، رجعت لكم. فهسه هو خلص سنونه تبريد. الله، عيون اسمه سنونه تلمع. فشباب، احس انه راح انهي الفيديو. اشوف الفيديو حلو كلش، يعني اشوفه كلش حلو، اشوفه من احلى الفيديوهات بالعالم، كلش حلو. عجبتني اللعبة بشكل خيالي. ف وصلنا الى نهاية هذا المقطع، اتمنى انه عجبكم، ولا تنسون ال like والاشتراك، ومع السلامة، bye bye.